إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نعطيكم بعض اللقطات لقيتهم فسميتو في الفيديو في النواحي ديال افريقيا، في القارة ديالنا، كيفاش تعذبوا الناس في الحفاري بحالنا بحالهم. هاد الناس اللي هو سميتو، ولكن نقول له سميتو الدولة ما نعرفها، غير هذا نعطيكم مثال 76 و75 كيفاش تكرفسنا حنا والموريتانيين، كيفاش داروا فينا. وغادي نعطيكم سميتو هاد اللقطات اللي غادي نتكلم عليهم، كيفاش كيكرفسونا في داك الحفاري، وكيفاش كيتفلوا علينا تما ويغبرونا، وتنعس في الرق، وتنعس في سميتو في الحفرة. كتحفر الحفرة بنفسك، حفرة تكون فيها سميتو 20 متر ولا 30 متر طول عرض سميتو، كيجمعوكم تما، لا نتوما ولا موريتان، كتنعسوا واحد نعس على واحد. غادي نعطي نشوفكم بعض اللقطات وغادي تشوفوهم. وهذا الشيء اخواني اللي كنا عانينا داك الوقت باش شدونا، واللي بغى يصدق يصدق، اللي بغى يكذب يكذب. انا اللي عشتو راه كنقولو، راه ماشي عندي وقت في السياسة ولا في الاقتصاد ولا في الحروب ولا في شي حاجة. انا اللي عشت اللي غادي ندير. وقلت لكم هاد اللقطات ما عنديش هاد باش غادي نديروهم كذب، بحال داك الوقت اللي دارونا في الحاسي قريب شهر وشي حاجة، ما كان خرج انا في الظلمات ليلا ونهارا، وربي علم علينا. كيخرجونا بعض الخطرات 20 دقيقة 15 دقيقة باش نطرفوا، يردونا ويسدوا علينا كيما كنتي في الصندوق، وحنا 5 الناس تما. ويا اخواني، وهاد اللقطات اللي غادي تشوفوا يكونوا معايا، غادي نشوف على قاعد ما عنديش امكانيات وما عنديش كذا، نشوف واحد اللي هو ذكي يعرف كيفاش يدخلهم مع فسميتو في هاد الشات اللي كنتكلم معاهم. هاد الإعانة اللي كيعانوا هذاك الناس، وعانينا أكثر منهم في 76 و 75 يا إخواني. أكثرية نحن مدنيين، سميت مدنيين مغاربة والمدنيين الموريتانيين، قبل ما يجيبوا العسكر ديال موريتان ويجيبوا العسكر ديال المغرب وينضموهم لعندنا الحفرة. والشعب الجزائري ما جابش الخبر لهذا الشيء، وبعض الضباط ولا عساكر ديال الجزائري كيشوفونا في الحفرة وكيجوا كيضحكوا علينا. نحلف لكم والله وحاشكم يا إخواني إلا كيحيدوا السروال ديالهم باش يطيروا علينا الماء. صدقوا ولا كذبوا؟ وحنا زعما في الحفرة لتحت وهما فوق منا، وكيحيدوا السروال ديالهم باش يبولوا علينا. هذا هو النظام الجزائري اللي هو ربينا في بلادنا. هذا النظام البومدياني اللي هو ربيناه وكلا في الديور ديالنا وشرف في الديور ديالنا ونعس في بلادنا وكلا في القهاوي ديالنا، وجاو ومن بعد دار الجيش ديالو باش يبول علينا، يبول على المغاربة الأحرار سيادو اللي طعموه ولبسوه وكرموه. هذا هو الجزاء ديالنا. ويا اخواني صدقوا ولا كذبوا. وبعض اللقطات وكاينين شيهم اللي خرج وقال لي ما ودي هادشي اللي ديرو ما مزيانش، قال لي انت ربك اش بغيتي في المروك. اش بغيتي ربك انت في المروك؟ كيقول لهم لا اودي خوتكم هذا، كيقول له ربك اش تقول، اش مخوت ولا ما تخوتنا. والموريتانيين يقول لهم قريناكم وطعمناكم وسميتو لبسناكم ودرتو سميتو، من بعد جيتو لينا وتبجونا مع النظام الملكي. يا المسخن يا كذا يا كذا يا كذا. بوليزاريو ما عندهم حتى شي حيله باش غادي يكلموا ولا واش يديروا، لا حول. هما مغلوبين كيشوفوا ربي يسلكوا نفوسهم. على بوليزاريو باعوا نفوسهم بدون ثمن. ذهبوا أنفسهم بدون ثمن. وسميتو والجزائر، النظام الجزائري النظام شرير يا إخواني. راه سميتو راه كاين شي سميتو الكراهية اللي النظام الجزائري أكبر دولة كتكره المغرب وكتكره إفريقيا. راه عنصريين بالمعنى الكلمة. راه واحد الجنس منه ما كاينش كيفاش مربيه، ولا شكون هاد باه اللي ولداتو ولا هاد امو اللي ولداتو الله يرحمها. اسميتو هاد الناس ما ولدات فيهم حتى حاجة، لا امهم ولا باهم ولا هاد البلاد اللي كاين تما ولو راه هما ما اسميتو البلاد كيتبرى منهم، حتى من الحيوان كيتبرى من هاد القوم بحال هذا اللي هو كيسير هاد البلاد. علاقة الأفعال ديالو أكثر من ديال الشيطان. علاقة الشيطان ما كيبانش في الجزائر، علاقة فاتو الدرجة الشيطان وفاتو ديال إبليس حتى في الفقهاء ديالهم. كيجيبونا الفقيه قال لك النهار الجمعة، قال لك باش فسميتو في الجزائر، في الجزائر إما بوليزاريو ما عندهمش لا فقيه لا ما بعهم لا جمعة لا يديك لا خلاص. نهار الجمعة هما كيديروا الحملة باش يضربوا الطوب ولا يبنيو شي حاجة ولا يحفروا شي حاجة ولا سميتو. قال لك الحملة ما كيعرفوش باش الجمعة ولا خطبة الجمعة ولا حتى شي حاجة، كذب عليك الكذاب. ما كيعرفوش هادو. على بوليزاريو الناس متخلفين نصيين، ما عندهم بين وبين الدين حتى شي حاجة. الا بغيتي تصلي تما مطب راسك، لا هو حتى هما فيهم اللي كيصلي، ولكن ما حتى واحد ما كيعطي الوقت، كيردوه بين هذاك انسان متخلف ولا ما عنده عقل ولا سميتو، غير بين عمرو به الوقت الشفقة. اما هادوك اللي كيتمسؤولوا ويتكلموا على اصحاب الامر ما كيهمهم لا دين ولا ملة ولا حتى شي حاجة، لا رمضان ما تحس ما رمضان تما. فاش كتحس في رمضان؟ منين كنحسوا حنا في رمضان؟ ماشي كان نخدموا وكنتمرتوا وكنصوموا صدقوا يا اخواني، ولكن ملي كيجيو كنديروا سميتو الماكلة ديالنا بينا في ذاك البلاصة فاش كيجمعونا، منين كنديروا الماكلة وكنفطروا به ونتسحروا بحالنا بحال الناس. ولكن هما لا، ما سمع هلال، ما سمعت مؤذن، ما سمعت حتى حاجة. الهلال ديال اسميتو الاذان ديالنا اللي غتسمع، او لا الجماعة ديالنا اللي كنصلوا بخطر بخطرات في ذاك المنطقة فاش كنا فاش كيجمعونا كنصلوا جماعيا. هما لا، الا كصلوا جماعيا تلقى 3 4 5 تما كيتسموا هكا هكا هكا، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله الله اكبر، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، اياك نعبد واياك نستعين، الله اكبر، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، الله اكبر. انت مازال ما كملتي كلامك حتى صافي سالا المغرب وسالا العشاء وسالا كل مية حاجة. علاق منافقين، نافقوا على بلادهم ونافقوا على الدين وكنافقوا كل مية حاجة. وانا حلف لك بالله وكان عندهم السلطة هذه، وقلت لك بينها هي سميتو حتى اللي كان في الشمال الافريقية حتى ردوه مجوسي. علاق ما عندهم رحمه في سميتو، كما كيقولوا الزلزال، قال لك كيقراو من الزلزال ومن بعد كيولوا مودي، راه ما كنديروا فيهم الثقة. وكان تما غدا وكان شديتو سميتو غادي تدوروا فينا، وحقيقة غادي يدوروا فيهم. على قد الناس ما فيهم خير، كما كتربي الديب. هاد الناس كينعسوا قلت لك بحال الكلاب في النهار. دابا كتلقاهم بحال هاد الوقيته اللي كنتكلموا معاك ناعسين في الشمس تما كيشربوا اتاي، من بعد كل واحد يطيح تما، ما عنده سوق لا فلوس هذا ولا حتى شي حيطيح في الليل. وراه قاعدين على الكلام الخاوي وكيتكلموا كاع حتى هما في السياسة وبغيتكلموا السياسة. اش جابك يا بنادم؟ هو السروال ما تعرف حتى تربطو، لبس السروال ديالك ولا القميجه باش غادي تتكلم على السياسة وتتكلم على حتى قادة العرب وتتكلم على قادة العرب وكتعيدوا في العرب وكتعيبوهم زعما نتوما عرب، وانتوما ما كنتموش لا العرب ولا الشلوح ولا لا مازال ولا شي حاجة. قم متخلف اصليا عقليا او ماديا او فكريا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.